السلام عليكم. أهلا بكم في الحلقة ال 34 من بي تريبل ام بي وآخر محور بي بروسيس. خلصنا مرحلة تجهيز الخامة بتفاصيلها في الحلقات اللي فاتت، وهنبتدي الجزء الثاني من مرحلة التجهيز، مرحلة تجهيز القالب. يعني ايه تجهيز القالب؟ القالب محتاج اجهزه في ايه؟ وايه هي المحاور اللي هشتغل عليها في عملية تجهيز القالب؟ وايه هو المحور اللي هنبتدي بيه النهاردة؟ يلا نبدأ المرحلة الثانية من مرحلة التجهيز، مرحلة تجهيز القالب. لسه احنا في اول مرحلة من المنهج بتاعنا، مرحلة التجهيز، وخلصنا الجزء الاول منها مرحلة تجهيز الخامة، وهنبدأ في الجزء الثاني وهي مرحلة تجهيز القالب. طبعا مش هنتكلم عن اختيار القالب المناسب للمكنة المناسبة ومراجعة وزن المنتج وأبعاده والأبعاد الخارجية للقالب، عشان اتكلمنا عن كل النقط دي في حلقات اختيار المكنة المناسبة لمنتجك، واللي هنسيب لكم اللينكات بتاعتها في البوست. ولكن نفكر بعض باختصار عشان ما نكررش الكلام. أول حاجة بتراجعها هي وزن المنتج وجرعة المكنة، ودي اللي اتكلمنا عليها بالتفصيل في الحلقة 25 من بي تريبل ام بي، واللي اتكلمنا كمان فيها عن ضغط الحقن وعلاقته بتخانة المنتج. وتاني حاجة بتراجعها هي الأبعاد الخارجية للقالب والمسافات ما بين عمدان المكنة أو التاي بارز، ودي اللي اتكلمنا عنها بالتفصيل في الحلقة 26 من بي تريبل ام بي، وبرضو اللينك بتاعها في البوست. ده كله كان عشان اختيار القالب المناسب للمكنة المناسبة، لكن الجديد النهاردة هو تجهيز القالب نفسه لعملية الحقن. فمن العناصر المهمة اللي لازم تراجعها للقالب قبل تركيبه على المكنة هي مراجعة فونية القالب مع فونية المكنة، مراجعة الفلانشة، مراجعة التبريد وتنظيفه، مراجعة نظام الطرد للقالب، ومدى جاهزية المكنة لده. ودي العناصر اللي هنتكلم عنها بالتفصيل في الحلقات اللي جاية. وهنبتدي النهاردة بأول نقطة وهي مراجعة فونية القالب مع فونية المكنة. عندنا في مصر بنسمي فونية القالب وفونية المكنة الاتنين بنطلق عليهم اسم فونية، وبنفرق ما بينهم ما بين ان دي فونية المكنة ودي فونية القالب. لكن الأصل في التسمية هي ان فونية المكنة اسمها النوزل وفونية القالب اسمها سبرو. ويا ريت انت كمان تبعت لنا تقول لنا بتسموا الفونية عندكم ايه وفي انهي بلد. فونية المكنة وهي النوزل هي مكان خروج الخامة من المكنة الى الاسطمبة، وفونية الاسطمبة وهي السبرو هي مكان دخول الخامة من المكنة لداخل الاسطمبة. يبقى التقاء الفونيتين دول ببعض هو بمثابة عبور الخامة من المكنة للاسطمبة، وعشان كده لازم الفونيتين دول يكونوا لازقين جدا في بعض وبشكل محكم عشان تضمن ان الخامة تعدي من المكنة للاسطمبة من غير ما يتم تسريب اي جزء منها خارج الفونيتين دول. طب لو الفونيتين دول النوزل والسبرو ما كانوش قاطعين على بعض بشكل كامل، ايه اللي ممكن يحصل؟ اول حاجة هيتم تسريب جزء من الخامة دي خارج المكنة، وبالتالي هتنقص من الجرعة المخصصة للمنتج، وممكن تسبب مشاكل تانية هنتكلم عليها دلوقتي. تاني حاجة هتفقد سيطرتك على الضغط والسرعة اللي انت مبرمج عليهم المكنة، فهتغير لك خطتك في البرمجة، وممكن لو التسريب ده زاد عن حد معين يفقدك سيطرتك تماما عن الخامة، فيبتدي يظهر لك مشاكل فنية في المنتج. لأن باختصار زي ما الخامة اللي المفروض تدخل بالكامل داخل القالب بيتسرب جزء منها للخارج، فبيتسرب معاها جزء من الضغط والسرعة اللي انت مبرمج عليهم المكنة. فغير ان ده بيسبب لك هدر في الخامة، فكمان بيلخبط لك الضغط والسرعة اللي انت بتبقى مبرمج المكنة عليهم. وعشان تضمن ان الفونيتين دول قاطعين على بعض تماما، فبيبقى قدامك حل من اتنين: يا اما الفونيتين دول بيكون سطحهم مستوي فتضمن ان هما قاطعين على بعض تماما، او الحل التاني وده الافضل ان يكون سطحها الخارجي واخد كيرف او دوران. والحل ده بيكون افضل لانك بتقلل مساحة الالتقاء فبتزود الضغط، فبالتالي بيزيد الاحكام ما بين الفونيتين، تضمن ان مفيش اي تسريب ممكن يحصل في الحالة دي. وعشان تضمن الاحكام ده لازم الكيرف بتاع فونية المكنة او الدوران بتاع راس الفونية يكون اصغر من دوران او كيرف بتاع فونية الاسطمبة اللي هي السبرو. لان لو العكس حصل، لو كان الكيرف بتاع فونية المكنة او المنحنى بتاع فونية المكنة اكبر من المنحنى بتاع فونية القالب او الكيرف بتاع فونية القالب، هيبقى فيه فراغ ما بينهم. الفراغ ده هيؤدي لتسريب الخامة، ولو الخامة اتسربت في الحتة دي هتعمل حلقة تمسك المصب تمنعه من الخروج، فبالتالي هيمسك المنتج كله ناحية النتاية، فهيمنعه من الخروج ناحية الذكر عشان يطرد
وتبدأ دورة جديدة، فبكده هتتعطل دورة الإنتاج بتاعتك وتبتدي تطلع المنتج ده بشكل يدوي من النتاية، وفي الغالب مش هتقدر تطلعه سليم. طيب خلاص، انت عملت فونية المكنة بحيث ان الدوران بتاعها او الكيرف بتاعها يكون اصغر من الكيرف او الدوران بتاع فونية القالب. هل ده كل حاجة؟ الحقيقة برضو لسه في نقطة تانية مهمة جدا، ولو ما راعيتهاش هتأدي لنفس النتيجة بتاعة النقطة الأولانية. قطر فتحة الخروج للخامة من فونية المكنة لازم هو كمان يكون أصغر من قطر فتحة دخول الخامة في الاسطمبة، لأن لو بقت فتحة المكنة أكبر من فتحة الاسطمبة هتؤدي لنفس النتيجة بتاعة المشكلة الأولانية، وهي إنها تعمل حلقة تمسك في المصب، يمسك في المنتج، يمنع خروج المنتج ناحية الدكر، فكل المنتج يمسك ناحية النتاية ويمنع استمرار دورة الإنتاج بتاعتك، فتضطر توقف المكنة عشان تخرج المنتج من النتاية بشكل يدوي، وبالتالي ممكن ما يخرجش برضه سليم. فالحل الأمثل إن زي ما الكيرف بتاع فونية المكنة يكون أصغر من كيرف فونية الاسطمبة، فبرضه فتحة الفونية بتاعة المكنة لازم تكون أصغر من فتحة الفونية بتاعة الاسطمبة. لحد هنا دي كلها كده الخطوط العريضة، لكن انت محتاج تعرف بعض التفاصيل عشان تساعدك في ضبط الفونيتين دول على بعض. يعني محتاج مثلا تعرف فتحة الخامة دي بالظبط تبقى قد ايه، وبناء على ايه تعملها. ركز معايا في الشوية اللي جايين دول. عشان تحدد فتحة فونية المكنة لازم الاول تحدد فتحة فونية الاسطمبة، عشان زي ما قلنا لازم هي تكون اصغر منها. وعشان احدد فتحة فونية القالب لازم اعرف الاول تخانة المنتج قد ايه، فبيبقى ليها شوية معادلات بسيطة تحدد المسائل دي كلها. الموضوع بيبتدي بتخانة المنتج اللي بتحقنه. عشان تحدد قطر نهاية المصب لازم يكون اكبر من اكبر تخانة للمنتج اللي بيتحقن زائد 1. يعني بتشوف تخانات المنتج وبتحدد اكبر نقطة فيها تخانة للمنتج وتزود عليها 1، وبكده يكون ده اكبر قطر لنهاية المصب للمنتج. يعني لو عندك منتج مثلا فيه اكتر من تخانة بيتراوح تخانته من ملي ونص ل 2 ملي، فانت هتشتغل على ال 2 ملي على اكبر تخانة وتزود عليها 1، فيبقى المصب بتاعك نهايته ما يقلش عن 3 ملي. ما يقلش طبعا، يعني ممكن يزيد، ممكن يبقى 3.5 4، بس بشرط ان هو ما يشوهش المنتج. طيب على طول المصب نفسه بيبقى فيه زاوية ميل بتتراوح من 1 ل 4 درجات، بتوصل لاخر معادلة، وهي ان قطر فتحة القالب بتبقى اكبر من او يساوي قطر فتحة المكنة زائد ملي. يعني لو فتحة المكنة مثلا 3 ملي يبقى فتحة القالب ما تقلش عن 4 ملي. طب ليه دخلت في التفصيلة دي؟ لان بيبقى في مشاكل فنية في الحقن، وبيكون سببها ان ابعاد الفونيا مش مظبوطة او ابعاد المصب نفسه مش مظبوط، فلازم انت تبقى فاهم الحتة دي كويس جدا عشان لو صدفتك في اي وقت كان تبقى انت عارف سبب المشكلة ايه وتعرف تحلها. من ضمن العيوب مثلا اللي ممكن تواجهك لو مقاس الفونيا مش مظبوط او فتحة الفونيا ضيقة زيادة عن اللزوم هي زيادة سرعة الحقن، فبيؤدي الى سخونة القالب، ودي نتيجة طبيعية لان انت عندك فتحة بقى عندك فتحة ضيقة. انت لما مثلا يكون عندك خرطوم عايز تزود سرعة المية فبتدوس عليه بتقلل فتحة خروج المية، فبالتالي سرعة المية بتزيد. فكذلك لو انت قللت فتحة الخامة فسرعة الخامة بتزيد، السرعة دي بتؤدي لزيادة احتكاك الخامة بالقالب فبتسخن القالب زيادة. نتيجة السخونة للقالب على طول هتؤدي الى تصفيط بالمنتج، هتلاقي عندك سطح المنتج ما بقاش مستوي، ولو السخونه دي زادت ممكن يظهر كمان رايش، فهيكون نتيجه طبيعيه انك هتطول زمن التبريد، فطولت زمن الانتاج بتاعك، قللت معدل انتاجك. ثالث مشكله ممكن تقابلك لو مقاس الفونيا اصغر من المفروض يكون عليه هو ظهور تشبيح بالمنتج. طبعا التشبيح ده ممكن يكون له اسباب كتيره، لكن من ضمنها ان فتحه الفونيا تكون اصغر من اللازم. رابع مشكله ممكن تواجهك هي ضعف القدره على السيطره على الضغط داخل القالب، فبيؤدي الى تصفيط ايضا، لان انت بتبقى محتاج تضغط المنتج بخامة اكتر عشان تساوي سطحه، فطبعا ان الفونيا بتبقى خانقة المسألة دي فبتمنعك من التحكم الكامل في الضغط ودخول الخامة كلها اللي انت بتبقى عايز تدخلها داخل القالب، فبالتالي بتواجه مشاكل تانية للتصفيط غير التصفيط اللي سببه الحرارة. خامس مشكلة هي ضعف الوصول لآخر مشوار الحقن داخل القالب، فيؤدي لنقص بالمنتج، وده طبعا نتيجه لان انت بتبقى خنقت الحقن فالمكنه ما بتبقاش قادره توصل لاخر المشوار بتاعها، فما بتبقاش قادر تكمل المنتج بتاعك او توصل لاخر المنتج، فطبعا بينقص المنتج بتاعك بينقص. وسادس مشكله هي في حاله استخدام خامات معاد تدويرها ويكون فيها شوائب
فالشوائب دي طبعا هتكون معرضة ان هي تسد الفتحة الصغيرة دي اكتر من لو كانت الفتحة دي اكبر شوية. هتعدي، ممكن تعمل مشكلة في القالب، بس هتجنبك ان القالب ان الفونيا كل شوية تتسد منك وتعطل لك الانتاج. ولو انت من الناس اللي بتستخدم خامات ريسايكل بشكل مستمر او خامات معاد تدويرها بشكل مستمر، فبيبقى انت معرض لان الخامة دي يكون فيها شوائب كتير، فمعرض ان الفونيا بتاعتك تتسد بشكل مستمر. فالحل هنا انك تعمل الفونيا على جزئين، يعني فونيا وراس للفونيا او نوزل ونوزل تيب، ودي بتبقى راس منفصلة عن الفونيا نفسها، بتبقى مربوطة بيها بألوز بحيث انها منين ما تتسد تقدر تفكها وتحط غيرها على ما تسلك دي وتكمل انتاجك عادي، ما تعطلش المكنة بتاعتك على ما تفك الفونيا بالكامل عشان تسلكها. وبكده يبقى انت عرفت كل حاجة عن الفونيا محتاج تراجعها قبل تركيب القالب. انتظرونا المرة الجاية وحلقة جديدة من حلقات PMMP. نشوفكم الحلقة الجاية. سلام عليكم.